السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. ازيكم حبيب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا في اتم صحة وفي احسن حال. وسلم على كل متابعيني جوه مصر وبره مصر. ربنا يكبر بخاطركم جبر يتعجب له اهل السماء والارض. يا رب انصرهم في السودان وانصرهم في فلسطين، ويرجع اخو حوا سالم غانم. ودعوة 40 غريب مستجابة، بالله عليكم ندعوا له يا جماعة ان هو يرجع لاهله. اخو حواء طبعا متابعه من متابعيني، وانا لما بيبقى عندي مشكله لاي حد من متابعيني قسما بالله ببقى متاثره بيا يا جماعه. وعايزه اقول لكم برضو الناس اللي بتقول ما انت بتطلعي لايف وعادي، يا جماعه ده اكل عيش. ما انا لو خليتها لكم كل يوم اكتئاب وكل يوم زعل وكل يوم، ما اكيد كل الناس عندها مشاكل، اكيد ما حدش هيتابعني. فلازم افصل شويه بين اللي جوايا وبين اني اطلع قدامكم واتكلم. لكن انا واللي جوايا والله ببقى شايله هم كل حد فيكم، ويعلم ربنا انا من النوع اصلا اللي بتاثر بكل حاجه. يعني لو اي حد بيمر باي حاجه عنده طبعا بتاثر بيها جدا جدا جدا. ربنا ما يرمي حد في ضيقه، ربنا يفك كرب الناس كلها، ربنا ينصرهم في السودان، وربنا يصلح حال كل الدول العربيه يا رب، ويجعل كده يا رب كده الخير فينا كده لبعضنا لحد يوم الدين، اللهم امين يا رب العالمين. عايزه اقول لكم الجو النهارده حلو والله العظيم، واليوم زي العسل. والنهارده بعمل لكم بقى محشي كروم، بوريكم الاجواء على السطح كده، بتفكرني باجواء شهر رمضان بامانه قسما بالله. بس ابو احمد بقى حط لي حبه زرع كده، اقول له يا ابو احمد انا شغلي المفروض تحت، انت عامل لي ديكورات فوق. طب الديكورات اللي فوق بصوا اهي، شفت الديكورات اللي هو وقعها إيه؟ الناس هتشوف كده ازاي؟ يقول لي ما هو لازم يكون في مستوى عينيك، مستوى عيني انا دلوقتي انا يا جماعه شغلي على الارض، اقنعوني انتوا واقنعوني تمام. فالمفروض ان الديكورات تبقى فين؟ تبقى ورايا بالظبط، تبقى جنبي بالظبط كده يعني. فالمهم ان شاء الله باذن الله اعدل بعض حاجات كده عشان يبقى الصوره شكلها حلوه، والطبيخ على السطح جميل جميل جميل. هو احمد بقى حط لي لمبتين كده، قال لي عشان لو الدنيا ضلمت تكملي عدي شغلك عادي. بص يا جماعه، انا مؤمنه ان انا هسعى، وربنا ان شاء الله باذن الله مش هيضيع تعبي، ده اللي انا مؤمنه بيه. وحتى لو كان ربنا مأخر عني حاجه، فهو اكيد مأخرها برضو الخير ليا. يمكن لو كان قدمها يمكن كان هيحصل لي حاجه. فالحمد لله الحمد لله انا مؤمنه بكل اقدار ربنا. واللهم اني لا اسالك رد القضاء ولكني اسالك اللطف فيه. قولوا كده يا جماعه، وقولها كده على طول عشان لو في اي حاجه. سبحان الله، يعني الدعاء بيغير الاقدار، الدعاء بيغير الاقدار. فلما نيجي ندعي الدعوه الحلوه دي، اللهم اني لا اسالك رد القضاء ولكني اسالك اللطف فيه، فربنا يلطف بينا في اي قدر ربنا كتبه علينا. طبعا يا جماعه انا قاعده هنا، قلت بقى على ما الميه ما تسخن، خدوا بالكم بقى، انا الخرطوم بتاع الميه جنبي بالظبط، شيلين عادي كده، والميه كده على الارض عادي يا جماعه. في بلاعه او في صفايه في نص السطح بتسحب كل الميه ليها وتاخدها خلاص بقى، وتنزل في اعزكم الله في المواسير، يعني اللي هي بتاعت المواسير اللي بتاعت البيت تمام. فالمهم يعني ايه، زي ما انتم شايفين كده، اي ميه بلاقيها في ثانيه نشفت، وفي ثانيه ولا كأن في اي حاجه. نعمه من ربنا والله يا جماعه الجو ده، ونعمه من ربنا ان انت يبقى عندك مكان ان انت تقعدي فيه وتعملي الحاجه الحلوه دي. هو في ناس كتيره ممكن تقول لي ممكن تقولي مثلا شيرين انت ليه مش بتظبطي حلو السطح وتحطي نجيله وتحطي معاه تعملي ايه؟ بص يا حبايب قلبي، انا هقول لكم اول سبب وتاني سبب، وانا عمري ما كدبت عليكم في حاجه والله العظيم. يمكن انا ممكن بسبب صراحتي انا ممكن يكون انا في مشاكل كتيره تمام، بس انا مش عايزه اكذب وحد يجي يكذبني او يقول دي كدابه. فانا ساعتها انا مش خوفي من البني ادم اللي هيكذبني، انا خوفي من رب العالمين تمام. انا في بيت عيله، والسطح ده مش بتاعي انا وجوزي وعيالي لوحدنا، لا يا جماعه احنا بيت ورثه تمام. فانا لو كنت بعمل اي حاجه كده، فانا ماليش ان انا اعمل اكتر من كده، اي حاجه بس عشان التصوير، او ان انا انضفه بس عشان انا يعني كست بيت مش بحب حاجه مكركبه، ولا بحب الدنيا تبقى مش نظيفه. انا احب اي حد يطلع من البيت فوق على السطح يلاقي السطح نظيف، فانا بنضفه لوجه الله، مش بنضفه عشان هو بتاعي واللي هو خلاص هو دي حاجتي وحاجتي. لا، ما هو لو حاجتي انا بس اكيد كنت هعمل فيه حاجات كتيره حلوه قوي، اكيد والله يا جماعه، برضه عشان اكل عيش. وتاني سبب ان اليوتيوبرات اللي بيجددوا وبيعملوا في بيوتهم والحاجات دي كلها يا جماعه، وفي الاسطح بتاعتهم، يعني خلص السطح بتاعهم
مثلا بيعملوا عليه افكار حلوه وخلوه كانه شقه. ما شاء الله يعني ربنا يزيدهم. الناس دي مشاهداتهم حلوه بامانه، الناس دي مشاهداتهم حلوه، بيقبضوا، عندهم قبض. لكن انا يا جماعه قلت لكم السبب الاول وده السبب التاني. معلش هي كيوتيوبر داخل لها فلوس، فلازم هتجدد من محتواها، هتظبط من محتواها، هتبقى يعني هي شايفه ربنا كرمها، ربنا بعت لها مثلا ارزاق تعمل منها. لكن انا يعني كمشاهدات، لا مشاهدات ما تعملش اي حاجه. وانا بشكر ربنا والله على اللي انا فيه. اكيد نفسي المشاهدات تكتر، واكيد نفسي ربنا يرزقنا برزق اولادي. بس انا يعني حاسه ان تدابير ربنا احلى من تدابير البشر. يمكن ربنا ليه حكمه في كده. بس والله يا جماعه فانا بسعى وربنا بقى يدينا على قد سعي بس يعني ده اللي انا طالباه من ربنا، يدينا على قد نيتي وعلى قد سعي بس يا جماعه. فعشان كده انا قلت لكم السبب الاول والسبب الثاني. ارجو ان انتم بجد يعني تصدقوني وتعرفوا ان انا ما عنديش اسباب تانية اكتر من كده. والحمد لله برضه يا جماعه، الحمد لله ان احنا عندنا سطح جميل كده بنقدم منه المحتوى اللي انتم شايفينه ده. ومرحبا والله مدياني كنبه صالون جميله قوي كده، هبقى اصورها لكم محطوطه الجنب اللي قدامي. يعني انت لو تلاحظ ان انا بتكلم ابو احمد واحمد ونور قاعدين على الكنبه، كنبه صالون جميله. وانا قاعده هنا زي ما انتم شايفين تمام. واخده الركن ده كده عشان ايه؟ ليه شيرين خدت الركن ده؟ عشان النار، الهواء لو جيت كده شويه في نص السطح هلاقي الهواء بيخلي الشعله تطفي، الهواء بيخلي الشعله تطفي، واخدين لي بالكم؟ فبضطر ان انا اركن في جنب كده عشان الهواء. وان شاء الله برضو يعني على قد ما اقدر اظبط كده من قعدتي واظبط من فيديوهات ان شاء الله اعملها، ان ده اكل عيش يا جماعه. واللي عنده عيال بيسعى، وانا الحمد لله قلت لكم برضو في الفيديو اللي فات، انا والله العظيم الحمد لله احسن من غيري، واللي عندي يكفيني، وعمري ما بصيت لحياه حد ولا عيشه حد. انا بس لاولادي، نفسي ربنا يكرمني ويرزقنا عشان خاطر ولادي بس مش اكتر. دعواتكم لاحمد يا جماعه، ثانويه عامه السنه دي، يا رب اشوفه زي ما انا عايزه وتشوفوا ولادكم كلكم، ولا يا رب يحرق قلب ام على ضناها ابدا يا رب، ولا ام تتحرق على ضناها ولا تشوف ضناها في اي حاجه وحشه، وينجح كل عيالنا يا رب، ويسترها معاهم، ويستر عروض وليانا، ويسترنا فوق الارض وتحت الارض ويوم العرض عليه. اللهم امين يا رب العالمين. بس بصوا بقى، انا هلف معاكم دلوقتي حبه محشي قسما بالله يعجبكم قوي قوي قوي. طبعا كنت بقور البتنجان واللي بيطلع من جوه البتنجان بديه لبت نور من وهي عندها سنتين تحب تاكله. والله العظيم انا عمري في حياتي ما اكل اللي جوه البتنجان كده، احس كده ان هو ممكن يعني ايه مش معسل كده، لكن ما اعرفش ما بياكلوه ازاي. المهم يعني ما بيحبوه. فانا اللي بطلعه من البتنجان كنت ادي لنور واحده، وحبيبه واحده، واحمد واحده. كل ما اعمل بتنجان ادي لكل واحد كده لحد ما ايه ما اقورها وكده. المهم يعني اللي جوه البتنجان او اكل بتنجان حديد يا جماعه، حديد وحديد حلو قوي. يعني اللي عنده نقص في الحديد وكده. فادي النور، وبعد كده النور خدت مني البتنجان وراحت تغسله بعد انا ما قورته. واللي قدامكم دي بقى حتتين فراخ كده فضلت خيركم، اللهم ديمها نعمه يا رب واحفظها من الزوال. اهي جت اهي. زي ما انتم شايفين كده حبايب قلبي. ان شاء الله ابو احمد دلوقتي هيجي، انا هولع الفحم وهيجي هو دلوقتي هيشوي. بس عايزه اقول لكم تكه كده انا عملتها بامانه حلوه، اتمنى كل الناس تعملها عشان الناس اللي بتشوي في البيت، والله اختي بسمه اللي قالت لي المعلومه دي بصراحه. خدوا بالكم يا جماعه، انا عايزه اقول لكم حاجه، بسمه اختي اشطر مني في الطبخ واشطر مني في العزومات، وعندها نفس في الاكل يمكن احسن مني بامانه قسما بالله. انا ممكن اكون شاطره في المخبوزات اكتر من بسمه، يعني بعمل مخبوزات احلى، لكن ما شاء الله بسمه في الاكل بتاع البيت اشطر مني بكتير ما شاء الله عليه. لان انا يا جماعه لما كنت متجوزه انا كنت ما شاء الله كنت شاطره قوي قوي قوي، بس قعدت 10 سنين مع حماتي. يعني انا متجوزه 19 سنه، كان عندي 19 سنه قسما بالله. كانت عزومات رمضان دي كلها كنت بعملها وانا مخطوبه لوحدي، والله العظيم لوحدي. وماما كنت قبل الجواز ب6 شهور كده، كانت اول مره في حياتها ان هي تطلع تبيع سمك، كان اول مره في حياتها. وطلعت كده والله، هي كمان طلعت يا جماعه عشان تكمل لي جهازي وعشان تجيب لي حاجتي كلها. انتوا عارفين ان احنا البنات بتتجهز هنا في مصر بجهاز غالي جدا وجهاز كتير جدا،
واللي بتجيب حاجه قليله بتتعاير العمر كله، صدقوني قسما بالله. فالمهم يعني الا من رحم ربي، الناس المحترمه اصلا اللي مش في دماغها دي جابت ايه ولا ما جابتش ايه، تمام. فالمهم حبايب قلبي ده يعني طلعت وكده عشان تجهزني وكده وتساعد مع والدي، ويجيبوا لي جهازي كله ويعملوا لي برضو فرح كويس وكده، وربنا يديهم الصحه والله والعافيه على اللي هم عملوه معايا، ابويا وامي. ويشفي ام شفاء لا يغادر سقما هي وكل اللي زيها، ويشفيك يا ام عبد الله صاحبتي واختي وحبيبتي يا رب، وتفرح بولاد. المهم حبايب قلبي كانت بقى تبقى هناك مثلا في المحل تتصل عليا والله العظيم شيرين فلان وفلانه وفلانه وولادهم جايين النهارده هيفطروا معانا على الفطار النهارده، هتعملي ايه؟ اقول لها يا ماما ايه رايك نعمل كذا؟ تقول لي اللي انت شايفاه. وحياه ربنا وحياه ربنا كانت امي ما ترجع على ساعه القران اللي هو بيبقى قبل الفطار في رمضان، كانت تيجي تلاقي لحد الشيبسي بحمره على النار، يعني بقليه في الزيت، اللي هو بصوا خلاص اللي انا الرخامه دي ملياها من خير ربنا كله، وواقفه على ان اخر حاجه بعملها بقلي البطاطس اللي هي تبقى شيبسي كده، عامله كل حاجه لحد العصير نوعين وثلاثه كل حاجه. لما انا بقى جيت اتجوزت اول 10 سنين قعدتهم مع حماتي، كانت حماتي هي اللي بتطبخ. حماتي استحاله حد يحط ايده في الاكل، استحاله. انا اغسل مواعين حواليها لكن ان امد ايدي في الاكل لا، هي مش بتحب كده يا جماعه. فحبايب قلبي كنت ابتديت انسى، والله العظيم ابتديت انسى. ابتديت مثلا لما تبقى عزومه عند ماما وانا هناك بسمه اللي تلحقني، بسمه اختي اللي تلحقني، رغم ان انا اكبر من بسمه ب5 سنين، ورغم ان بسمه اختي كانت متجوزه مش شاطره في الطبيخ قدي، ولا كانت تعرف في البيت قدي، فاهميني؟ رغم انا بسمه متجوزه 18 سنه وكم شهر، وانا متجوزه 19 سنه، لكني يعني كانت هي اشطر مني في حاجات كتيره بصراحه. وبعدين لما جت اتجوزت كانت حماتها بتعمل كل حاجه معاها، كل حاجه معاها، يعني مثلا لو في المطبخ هي تعمل حاجه وحماتها تعمل حاجه، مثلا في عزومه عندهم كلهم في ايد واحده مع بعض ويعملوا العزومه دي، وعزومات بسم الله ما شاء الله، تمام. فده خلى اختي ما شاء الله في الطبيخ عدتني بمراحل، عدتني. انا لما كنت اروح مثلا يعني في شبكه اختي والله العظيم بجد دي كانت بعد الجواز بسنتين، شبكه اختي كانت بعد الجواز ب3 سنين، وبسمه متجوزه بعدي ب4 سنين، يعني هي كانت شبكتها بعد ما انا اتجوزت 3 سنين، وقعدت سنه شبكه وكاتبه كتاب وبعدين اتجوزت. فالمهم لما جيت رحت هنعمل الاكل بقى عشان الدهب النهارده، نروح نجيب الدهب وكله هيجي ياكل عندنا. ماما انا مش عارفه يا ماما اعمل قد ايه، تقول لي يا لهوي كل ده. ماما هو انا اعمل السلطه قد ايه؟ ماما هو طب اخد رز قد ايه؟ ماما وهنعمل بص بقى امي تضرب كف على كف، يا لهوي يا لهوي، هو انت كنت كده؟ هو انت كنت كده اصلا؟ ده انت كنت احلى عزومه تقومي بيها لوحدك. والله ما كنت صحي بسمه اختي دي في رمضان حتى، لان بسمه كانت بتتعلم، كانت بتروح دروس كانت هي في الاعدادي وانا مخطوبه، فهي كانت بتتعلم، كانت في 3 اعدادي، فطبعا مش قعدتها جنبي، كانت بتروح دروسها ومدرستها، كان رمضان بيجي في عز الدراسه، فكانت بتروح دروسها ومدرستها وكده، ومش معلش مش هخليها تيجي تمتحن تاني معايا شغل، فكنت مش يعني مش مخليها تشترك معايا في حاجه. لما انا اتجوزت بقى ابتدت تتعلم شويه، فاهميني؟ هي عدتني وكده. لا طبعا شاطره طبعا حبيبه يا جماعه، ادعوا لها اصلا، ادعوا لها يا جماعه، بعلمك يا حبيبه، بعلمك عشان يقولوا يسلم الرب البطن اللي شالتك سامعني حبيبه؟ بالله عليكم اكتبوا لها كومنت حلو عشان يرفع من روحها. بصراحه والله العظيم حبيبه لولاها عليا بامان. يعني انا هنا بعمل اهو المحشي، حبيبه تحت تنظف الشقه، تغسل المواعين، تمسح الشقه، تمسح السلم، تعمل اي حاجه اقول لها تحت، انا انزل من فوق تكون هي مخلصه تحت، فاهميني؟ فربنا يا رب يصلح حالها ويستر عرضها هي وكل البنات يا رب، ويعدلها لكل البنات يا رب، عدلها لكل البنات وكل الشباب يتجوزوا، اللهم امين. فبعد 10 سنين بقى من جوازي وكده ابتديت اطلع تاني فوق، يعني شقتي بقى واكل، يعني يبقى عندي اكل في شقتي وكده وعيالي وكده.
ابتديت اتعلم تاني يعني فاهميني، ابتدت ايدي وابتدت ترجع لي الذاكره تاني وابتديت اطبخ تاني. انا اصلا من عشاق المطبخ ومن عشاق يعني اكل البيت وشغل البيت، لدرجه ان انا والله بجد في يوم من الايام قلت انا عايزه يبقى عندي قناه كده واسميها شيري. انا بقول كده شيري اسامه. سبحان الله، عدت الايام والشهور وعدت سنه وكنت بفتح القناه. وكان ليا قد ايه؟ كان ليا بتاع 3 سنين باكل فوق لوحدي. يعني انا دلوقتي بقالي 8 سنين ونص، كان بقالي ليا 3 سنين ونص باكل فوق لوحدي. فكنت ابتديت بقى ارجع تاني افتكر الاكل تاني واعمل تاني واشتغل على نفسي تاني، فاهميني؟ ولا والحمد لله الحمد لله. والله يا جماعه وانا لسه عروسه وحامل ليا شهرين، خبزوا هنا عيش وكانوا مفكرين ان انا فافي، يعني ماليش في الكلام ده. عجنت وقطعت العيش وقعدت قدام الفرن وما بوظتش رغيف عيش واحد. رغيف عيش واحد كده خبز يا جماعه ما بوظتوش قسما بالله، افتكرها لحد النهارده. كنت اشم ريحه الاكل او اعيش ارجع، بس رغم كده كنت بشتغل، كان ما بيهمنيش. يعني بصوا، اللي هو حطيت دماغي في الشغل انتهينا. والحمد لله اعمل البسكوت انا اللي بعجنه، البسكوت بتاع العيد انا اللي اعجنه وانا اللي اخبزه، الكحك انا اللي انقشه وانا اللي اعجنه قسما بالله، وانا اللي اخبزه كمان دلوقتي. الحمد لله الحمد لله. كانت امي تقول لي دايما الشاطره ما بتشمتش حد فيها. وقالت لي برضو حاجه تانية، قالت لي دايما الشاطره ملهاش حظ. امي كانت تقول لي كده دايما الشاطره ملهاش حظ، والست الشاطره ما بتشمتش حد فيه. الفراخ بقى يا جماعه ابقوا ادوها غلوه على البوتاجاز، ابقوا ادوها غلوه على البوتاجاز بربع كوبايه ميه ونار متوسطه قبل ما تشوها. بس ما اختي اللي قالت لي على التكه دي، الفراخ بدوها غلوه على البوتاجاز قبل ما تشوها، وهي متبله يا شيرين، وهي متبله وهي زي الفل، وان شاء الله تطلع معاكم زي الفل باذن الله. دمتم في رعايه الله واستودعكم في الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.